السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، صحة رمضانكم. اليوم جيت نشارك معكم deux recettes. الوصفة الاولى واللي هي les muffins au chocolat، الوصفة الثانية واللي هما les mini quiches. Donc نبداو مع الوصفة الاولى، بسم الله. هما les muffins. نحتاجو بالنسبة للمقادير، donc هنا درت لكم مقادير الحبة، عفوا لي زوج حبات بيض. اللي تبغي دير غير حبه بيض غادي نكتب لها في صندوق الوصف. Donc هنايا عندي 340 غرام فرينه، عندي 180 غرام سكر عادي، عندي 130 غرام زبده، وعندي bien sûr زوج حبات بيض. Alors الحاجة الاولى، وعندي تاني 12 غرام خميره الحلويات، عندي قرصة ملح، قرصة بيكربونات، وعندي bien sûr la vanille. Alors الحاجة الاولى اللي بديت بها واللي هي خلطت البيض تاعي مع السكر، ضربتهم بال fouet، يعني ما درتش ال batteur. في هذه الوصفة ما نديروش ال batteur، voilà. Donc الدهان تاعي كما راكم تشوفوا يعني ذوبته وخليته يبرد لي شويه، يعني درته شوية دافي. Alors خلطت البيض تاعي والسكر والدهان في رحبه، voilà. زدت معاهم الحليب، voilà. وهنايا بالنسبة للنواشف كما راكم تشوفوا درت الخميره الحلويات تاعي، درتها مع الفرينه، درت قرصة ملح ودرت قرصة بيكربونات، voilà كما راكم تشوفوا. وبديت نخلط، يعني ندير الفرينة تاعي مع البيض هذاك، يعني قسمتهم الى ثلاث دفعات كما راكم تشوفوا هنايا. بالنسبة للشوكولاته استعملت 200 غرام شوكولاتة سوداء. Alors ديت 100 غرام الاولى ديتها، يعني قطعتها بتيدي، درتها في الخليط تاعي، ومن 100 غرام الثانية خليت 9 حبات وخرتهم يعني باش نزوق بيهم، وهذوك اللي بقاو لي زدت قطعتهم ودرتهم في l'appareil تاعي. هذه هي كما راكم تشوفوا هنايا. درت ال moule تاعي، درت فيه les caissettes، استعملت les caissettes تاع المادن واستعملت هذوك les caissettes تاع ال papier cuisson كما راكم تشوفوا، voilà. Donc هنايا ديكوريت بهذيك تسع حبات تاع الشوكولاته، ديكوريت بهم les muffins تاعي ودخلتهم يطيبوا. Alors انا عندي ال four تاعي تاع النار، donc ال plat تاعي طلعته كاع الفوقه، زيدت لهم النار، طيبتهم يعني 5 دقائق على نار زايده. من بعد كي فاتوا 5 دقائق، يعني باش الحجم تاعهم يضاعف لي، نقصت لهم الغاز كاع، يعني على نار هادئة خليتهم يطيبوا على غرضهم حتى يعني كاع يحمروا لي ويتشقوا لي من الفوق. Alors كون نخرجهم، هذا ما كان. بالنسبة للوصفه الثانية واللي هما les quiches. Alors كيما راكم تشوفوا هنايا عندي الكفتة، bon الحشو اللي تبغوا ديروه. Alors هنايا درت شوية كفته كيما راكم تشوفوا، على الزيت الساخن تاعي درت الكفتة، درت شوية حرور، شوية كركم وشوية ملح، هذا ما كان. قليتها très très bien، après قلعتها على جهة. بالنسبة هنايا جبت اناء درت فيه الكفتة تاعي، درت فيه كاس ناقص منه deux doigts تاع كريمة سائله، نفس الكمية تاع الكريمة السائلة درت الحليب، درت شوية معدنوس، درت الملح، وهنايا كيما راكم تشوفوا درت الفرomage. خلطت les ingrédients تاعي كاع كيما داروا، ودرت هنايا شوية fromage râpé، voilà. Donc هذا ما كان، يعني هذا الخليط بزاف ساهل ويوجد يعني في 5 دقائق، voilà. Donc خلط كيما راكم تشوفوا، وهنايا جبت les mini quiches تاعي اللي كنت déjà شاركتهم معاكم. Alors بديت نعمر في هذاك يعني الخليط تاعي، درته في les mini quiches، درت من الفوق شوية fromage râpé كيما راكم تشوفوا، دخلتهم في le four، حماروا لي غير من الفوق، يعني خليتهم يطيبوا غاية غير من الفوق حتى يعني حماروا لي كاع، voilà. ومن بعد خرجتهم. هذه هي وصفة اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم، j'espère que تسيوها، ومع السلامة وصحة رمضانكم.